بس انه بعد ما بيه، هو قوته هذا حده. بس هذا يجوز الله يقدره ويرفعه. ان شاء الله يا الله. علي وياك علي. الرفعة قبلها يحسمونها، هاي الخسر بيها ما يحسمونها، يمشون عليه ما نحلوها. فهسه هذا ما قدر الرقم، هذا ما قدر، يمشون على ذنب. هم هذول الاثنين دفعوا على 200. اي 220، لا هذا قدر ولا ذاك قدر. صراحة يجيبون الضغط مال شركة باور هاوس العراق، ماركة بنبي.